السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد وصفة جديدة إن شاء الله. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. وصفتنا اليوم غتكون عبارة عن الكيك الإسفنجي أو الجينواز اللي غادي نقدمها لكم بنكهة البرتقال. بالنسبة لطريقة التحضير غادا نديرها لكم سهلة جدا. كيف ما كيبان لكم في الفيديو، الجينواز كتجي رطبة، كتجي معلكة، ما كنحتاجوش نسقيوها. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. كنحتاجو 4 البيضات بحجم كبير. انا استعملت 5 البيضات لانه عندي البيض صغير. 70 غرام ديال الدقيق، 5 صفار ديال البيض، 85 غرام ديال عصير البرتقال، 90 غرام ديال سنيده، و48 غرام ديال الزيت، والقليل من الملح. كناخدو صفار ديال البيض، كنضيفو مع 85 غرام ديال عصير البرتقال، كنخلطوهم. من بعد ما كيتجانسوا لينا كنضيفوا عليهم 48 غرام ديال الزيت. من بعد كنضيفوا الدقيق اللي كيكون مغربل. بالنسبه للنوعيه الدقيق حاولوا تستعملوا نوع الدقيق اللي كيكون خفيف وكيكون اللون ديالو ابيض، كتكون مكتوبه فيه دقيق خاص بالحلويات. كنخلطوا هاد المكونات حتى كيتجانسوا لينا وكنتاكدوا انه ما بقاوش لينا الحبيبات ديال الدقيق. فبالنسبه لهاد الوصفه البنات ما فيهاش خميره الحلويات. كناخذوا بياض ديال البيض كنضيفوا ليه رشيشه ديال الملحه. وكنبداو نطربوا فيه بالطراب الكهربائي. فبالنسبه للطراب في الاول كنديروه بسرعه عاليه حتى كنحصلوا على الكشكوشه او الرغوه بهذا الشكل هذا. عاد كنبداو باضافه السكر. فبالنسبه للسكر كنبداو نضيفوا على دفعات، يعني كنضيفوا القليل ونبداو نحركوا، وكنزيدوا السكر وكنطلعوا حتى كنكملوا كميه السكر اللي عندنا.
هنايا من بعد ما كنطلعوا المورانغ ديالنا كيبان لكم انه كيكون قابض وكيكون شاد مزيان، كنضيفوا القليل على الخليط الاول. كنحركو حتى كيتجانسوا لينا. من بعد كنضيفوا الكميه كلها وكنبداو نحركو من فوق لتحت باش ما يطيحش لينا البيض بالشكل اللي كيكون دائري، حتى كندورو حتى كندخلوا فيه الهواء. كنحاولوا نحلوا دوك التكتلات ديال بياض البيض بلا ما نهرسوا الخليط. من بعد ما كينسجموا عندي المكونات بزوج، كناخذوا صينيه اللي كيكون القطر ديالها 15 سنتيمتر، كندهنوها بالزبده وكنفرشوا فيها ورق الطهي غير في التحت ديالها وكنخويو فيها الخليط. من بعد كنبداو نخبطوا الصينيه مزيان حتى كيتحيدوا كاع الهواء اللي كيكون في الداخل ديالها او الفقاعات. في هذه الاثناء كنكونوا مشعلين الفران ديالنا على 200 درجه. بالنسبه للفرن ديال الغاز كنشعلوه على نار اللي كتكون متوسطه، النار كتكون في الاسفل فقط، ما كنشعلوهاش من الفوق. كنخليو الكيك في الفرن تقريبا ساعه الا ربع، يعني 45 دقيقه حتى كتحمر من الوجه. كناخذوا اناء اخر اللي كنديروا فيه الماء المغلي وكنحطوا فيه الصينيه اللي فيها الكيك. فبالنسبه للورق الالومنيوم فانا عندي المول اللي كيتحل، فدرتو فقط تحسبا لا يدخل لي الماء الخليط. وهذا هو الشكل النهائي ديال الجينواز. كتجي رائعه، كتجي معلكه وكتجي بحال الا مفزقه، ما كتكونش ناشفه. انا اكيده الا جربتوها غادي تعجبكم. وصلنا لنهايه الفيديو، الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.